تشوفوا على المنظر كي داير، واخا ظلام الحال شويه. حنايا دابا خدينا الحريره حسب العشاء. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هاني؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله. وانتم تتشوفوا هذا الفيديو، معكم ام زياد. اليوم البنات ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الخريجه جات على غفلة، وراكم عارفين ما تنبلاني حتى حاجه، اللي بغى الله تنمشيو على التيسير الله، اللي بغى الله هي اللي تكون. وقلت علاش لا اللي ما نشاركوش مع البنات اليوم ان شاء الله باذن الله يا ربي. الا كتب الله غادي نشدو الطريق ديال مراكش ونمشيو لسيتي فاطمة اوريكا، اللي كتب لينا الله نمشيو ليها راه غنمشيو نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله يا ربي. وها نتوما معايا كما تلاحظوا، انا دابا جمعت حوايجي، وهذيك الشكاره ديال ولدي دايرة فيه ماكلته وكلشي. بالنسبة للماء ضروري راكم عارفين، وسطل ديال الحمام ربما طول ليا في الخوا ونمشي شي حمام تما نكمدو عظيماتنا ان شاء الله يا ربي. وانا هذا هو ال système ديالي البنات، فيما سافرت نهز معايا السطل ديالي فيها داكشي كامل ديال الحمام. دابا نشاركو معكم دايما هاد السطل ما تيخطينيش، تنجمع فيه داكشي كامل اللي غنحتاج في الدوش فيما سافرت نديه معايا فيما سافرت البنات. هادشي اللي كاين البنات، ان شاء الله نتمنى يعجبكم هذا الفيديو يا ربي. وها نتوما معايا ان شاء الله غادي نشارك معكم كلشي فيما مشينا غادي نشاركها معكم ان شاء الله باذن الله يا ربي. صافي البنات كما تلاحظوا معايا هنايا وصلنا للسطات وغادي بشوية بشوية ان شاء الله باذن الله. غنشدو الطريق ان شاء الله حتى لاوريكا وغنباتو تما ان شاء الله. اوريكا سيتي فاطمة كاع هذيك البلاصة غادي ندورو فيها ان شاء الله باذن الله. الا قدرنا نطلعوا للشلال غنطلعوا، ما قدرناش نبقاو لتحت. وداك الشيء علاش ما بغيتش نطول عليكم الفيديو البنات، داك الشيء علاش تندير لكم اللقطات. صافي بقاو معايا البنات تتكملوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، وغادي يعجبكم المناظر وغادي يعجبكم الاجواء ديال تما راه زوين وكاين ما يتشاف ان شاء الله باذن الله. وها نتوما معايا ان شاء الله. البنات احنا وصلنا وريكا، هذه هي البداية ديال وريكا. بقاو معايا ان شاء الله يا ربي نكمل معكم الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. صافي البنات حنا وصلنا، تنقلبوا على الكرا ما لقيناش، ولكن دابا بغينا نرتاحوا شوية هنايا عاد نكملوا ان شاء الله باذن الله. تعالي ديال على منظر كي داير زوين، وخصوصا في هذا الوقت الشمس غبرات، واحد المنظر واعر البنات. ها نتوما يلا جي ندوزو على القنطرة. ايش ما شهيتكم فيه غير الزينات. البنات حامق صراحة الله. ديروا ال live تم، هانتوما شوفوا. جينا لهاد البلاصة البنات نرتاحوا شوية عاد نقدروا نزيدوا الفوق. هانتوما حاولوا ما نشدش الناس. شوف واحد الكليسات شحال زوينين بلديات. انا انا شي شوفوا شي واحد كيعوم ولا ما كيعوم حتى واحد ما يمكنش يعوم. كاين غتكون كاين اجي الفوق، اجي الفوق اجي. ماشي كدابين. لا ما كنشوفش الناس. هاد البلاصة بين خاو. ماما مسكينه قالت لي ما تشديش الناس، قلت لها لا ما تنشدش الناس، شاده هاد البلاصة اللي خاوية ما قدرش نجلسو تما. سمعتي الراجل اش قال؟ وراجل وبنته مشاو تالي كما سمعتوا البنات. قال لنا السيد واحد الدري واحد الراجل وبنته مشاو تشدوهم لهيه، اسبابهم هاد الجلسة بحال هكا. ملي كتلقى الصباح بابا شوف لا حيت كعمر البلاد حتى غدا نعوم على ان شاء الله. دابا ظلام بدا يظلام الحال البنات، ولكن الحمد لله وصلنا شوية بكري. نرتاحوا كما قلت لكم هنايا، عاد نطلعوا الفوق ونشدو شي لوطيل نباتو فيه، ولا غنسولو هاد السيد اللي غنجلسو عنده اذا كان شي لوطيل حداه. هضري كيهضر بالشلحه كيتسمى ما كتعرفش الشلحه، هضري معاه. زيد حشومه. لا هانتوما البنات شوفوا على المنظر كي داير، واخا ظلام الحال شوية. حنايا دابا خدينا الحريره حسب العشاء، وخدينا اتاي والزيتون. والعسل. هادشي اللي كاين. وهانتوما جالسين، ولكن تيجيني التليفون ناقص بزاف بالليل. صافا كول. حنا في الحافية ديال الواد. هانتوما نقدر نقيسو الماء كاع بيدينا. شفتو واحد المنظر شهيتكم فيه. هانتوما البنات مشى موطا جاب لينا شفنش. خذها يا. هانتوما البنات على منظر كي داير واعر ما شاء الله مع الليل دابا حنايا تعشينا لينا اللي قسم الله، غادي نمشيو نقلبوا على لوطيل كنا باغينوها هنا ولكن ما كاينش. صافي البنات هذا هو لوطيل اللي شدينا، تبارك الله ما شاء الله. نقي ولقينا الماط ديالهم يلا حطوهم. هذه جلابه ديال ماما معلقاها، كاينه الفوطه والمانط، كاين هاد الشرجم تيطلع على الشارع وعلى الواد. ها هي الناموسيه الكبيرة، كاين الدنيا نقية صراحة الله. مجوره درت فيهم حويجاتي. وهنايا البنات ما شاء الله زعما هادشي عندهم نقاط تبارك الله. هذا الدوش البنات، امو الدار داخل تيدوش. هذاك الشيء علاش ما قدرتش نوريكم الدوش، حتى هو تبارك الله كبير، تشوفوا بكل شيء. بالنسبة للشوفوا البنات دايرينو على برا تبارك الله، كاين صراحة الله. الحمد لله بعدا ملي لقينا هاد لوطيل راه كنا ما غنلقاو والو، حقاش الدنيا عامرة هنا مبلوك يا صراحة الله. هذا المراحل البنات، شوفوا على نقا كي داير. هذه الخرجه ديال على برا الدروج، ها نتوما الدروج حتى هما نقايين تبارك الله تيشعلوا. هذا البنات بحال الشكل ديال ال potager على برا، ها هو الشوفو هنايا حتى هو لوطيل. كاينين الناس عامر، لقينا هاد البلاصة اللي فيها حنايا اللي خاوية. وهذه الهبطه ديال الدروج، ها نتوما هنايا الهبطه ديال الدروج نقايين تبارك الله. وانا شاركت معكم كلشي البنات، ما خبيت عليكم حتى حاجة. ولدي جاي يجري، يلا لبستو البيجامه باش يرتاح. الشوانط ها هما فين حاطينهم. كنوريكم الشكل ديال لوطيل كيفاش داير. انا نديكم الكوزينة. هذا البنات الباركو تنشربوا هادي عاد نخرجوا نبركو فيه شوية. بالنسبة للكوزينه البنات جبت معنا نعناع والسكر واتاي وداك الشيء، راه واخا تعشينا على برا باقي غنديرو كاس تاي باش نردو عقلنا شوية، عقلنا مجاجنا كما تنقولوا حنا. ها هي طلع لي الباركو تيطلع على هذا المنظر. هنايا تيشويو فيه الدراري، كاين طواجن شوايه، الناس راه خارجين البنات، شفتوا خارجين مني تيتعشاو تيتمشاو شوية تيدخلوا. قولي 3، كاين بعض المرات تيبقاو حتى 4، حنا ناعسين وباقيين تنسمعوا فيهم داوي. هنايا كاينه بلاصة طوموبيلات، وملي تتجريو قدام كاين الواد قدام هادو اللي تيشويو، كاين اللور وراهم كاين الواد. ها هما. تنحاول ما نشدش صاحبة ماما، كاينه هنا في المراح جالسة، ما بغيتش نشدها حاجة معايا. هانتوما هنايا في المراح كاين 3 سدادر. يلا بدينا نبدلو حوايجنا، جينا مسخسخين عيانين. دابا انا غنهز الشنطة ديالي حتى انا ندخل نبدل حوايجها. وهذا الشيء اللي كاين البنات، شاركت معكم هذا النهار. ان شاء الله يا ربي نتمنى يعجبكم الفيديو، بقاو تفرجوا حتى الاخر البنات. راه كما قلت لكم باقي غنديكم بلايص زوينين، البلايص اللي فيه ما يدار، اللي فيه ما يتشاف. يعني الدنيا هنا بنات راه واخا فايته ما جالي، ما هي مرة ما هي جوج، ولكن ما تقنعوش من هنايا.